يقول الحق سبحانه وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. أين الفاعل؟ من الذي يخشى؟ العلماء هو يخشون، وهنا أداة حصر، يعني الخشية محصورة في هؤلاء. حقيقة الخشية الذي يخشى الله من كل جهة، الذي تعلم وعلم. إنما يخشى الله، الله يقول ذلك. فلذلك شفت كيف شرف العلم. مع ذلك أيهما أشرف، العلم أو العمل؟ العمل أشرف. لماذا؟ لأنه هو المقصود من العلم، هو المقصود من العلم. ذا الحين مثال: أعلم الدواء والعلاج حق المرض الفلاني، أعلمه تماما، تأتي بكذا وتجيب ليمون وتجيب عسل، لكنه ما يطبق ولا يأخذ دواء ولا في فائدة. هذا بالعكس عدل حجة عليه. لذلك العمل أشرف من العلم، ولكن هناك علم أشرف من العمل. ما هو؟ هنا عندنا علم ثم عمل ثم علم. فيه في الحديث: من عمل بما يعلم، من عمل بما يعلم، العلم الأول هذا، أورثه الله علم ما لم يعلم. يسمونه هذا علم الخشية. واتقوا الله ويعلمكم. بعد ما علم واتقى وعمل، بعدين يورثه الله علم، والذي يعبر عنه بالعلم اللدني. هذا العلم أشرف من العمل ومن العلم الأول. هذا علم الذي يقذفه الله سبحانه وتعالى في القلب. وإذا كان يعلم بس بدون عمل، هذا حجة عليه، حجة عليه والعياذ بالله. الله يقول: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم. لأنه ما عمل بالعلم. هو يعلم أن الهوى هذا يردي صاحبه، أن الكبر هذا والعياذ بالله يبطل العمل. العجب والكبر والرياء كل هذه محبطات للعمل. هو يعلم ويقررها، يمكن يدرسها، ولكن والعياذ بالله قد يأخذه الهوى ولا يعمل بهذا العلم. اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم. كان واحد عالم ما شاء الله، متبحر في العلم، وحضر مرة عند الإمام الجنيد بن محمد، الإمام هذا التقي الخاشع الورع الزاهد العارف بالله، يسمونه الجنيد القواريري. كان يبيع القوارير، يشتغل لكنه بقلب مرتفع، بقلب علوي. فجاء إليه واحد ويسمع ويتكلم عن علوم الخشية هذه، فقال له: أنت تكلم، هذا العالم الثاني يقول له: أنت تكلمنا بكلام وأذواق نريد أن نذوقها، نشعر بها. قال له: تمام. أول حاجة، أول شيء، خذ مخلاه، سلة مخلاه، وحط فيها زبيب ولوز، واذهب إلى المكان اللي أنت معظم فيه، وقول: يا معشر الأطفال يا أولاد، من صفعني صفعة بعطيه زبيب ولوز. قال: سبحان الله. قال: سبحت نفسك ما سبحت ربك. ايش سبحان الله؟ ربك بده منزه، لكن انت استثقلت. هو يريد ان يهذب نفسه اول. العلم اول تهذب هذه النفس حتى يشرق فيها نور العلم. لكن اذا والعياذ بالله نفسه فيها هذه الامراض القلبيه، نسال الله، وجاء العلم ما ولا، انما يزداد من الله بعدا، نسال الله العافيه. فقال له سبحانه، قال له: سبحت نفسك. قال له: بس عطني شيء غير هذا. قال له: ما في غير هذا، والله لو مكثت 1000 سنة على هذه الحال ما تذوق هذه الأذواق، ولا تعلمها حتى تخضع للخلاق، حتى تهذب هذه النفس. وكان كثير من التلامذة لما يروح عند شيخ ويريد أن يتعلم منه، إذا رأى عنده هذا الترفع يربيه شوية، يربيه لما هذه النفس تنكسر، فتكون وعاء صالحا للعلم. ولا اليوم كم كثير تعلموا العلم، وكم كثير منهم والعياذ بالله قد يأخذ الرشوة وقد كذا، وهو يعلم أن هذا حرام، يعلم هذا لأنه أصلا النفس ما كذبت. ولو يخاف الله سبحانه وتعالى ما يعمل بهذا. يكون العلم
يحجزوا عن هذا.